Crème de saumon هذه 38 000. ما تحلش تشوف في قاع هذا pâté ولا مش هاك يسموها، pâté 75 000. وحده les anchois هذه 47 000، هذه 47 وحده. J'aime bien les anchois انا. Voilà هاي ça y est c'est bon. J'aime bien ندير انا، معليش غادي ندبش، غادي نروح طاكسي دوك، معليش نفدق وحده نقاوس. توفيق اقدر نقاوس، اقدر قاوس. حطها تما حدا نقاوس وندو light. هايا light سيليكتو قرب هادي حط تما. هاي هذيك كوكا هذيك اللي دايرينها تاع الجي تاع الشاريه كاكو يبغي يموت على les courses. توفيق هم عندنا فتنا طلعوا في ال rayon تاع زيطوط تاع جرجر بالعسل. خويا زيطوط ضرب لنا كاع جنجبيل بالعسل، كاع ضربه في هذا رمضان باش يقلع الحجمه. هذا هو تاع زيطوط، les produits تاع مزيطر تاع لندن كاع العام هو ينبح. الباي بال صاي دخل في التيك توك، خاطرش العطرة في التيك توك دروك دراهم راهم في التيك توك. ما ماركيتوش les gens كاع جبدو التيك توك، كاع راحوا التيك توك اللي كانوا يقولوا لكم نبغوكم les DZ نبغوكم ومنا وطططي عندك كاع شردو، كاع شردو التيك توك، كاع راهم تيك توك ودروك باش يعطوهم les cadeaux يكبس كبس ومنا كاع عطاوها، كاع راهم تيك توكو خاطر عطا كبير راه في تيك توك. توفيق ما تحلش. ها شوف انا توفيق عنده شوكولا راه عنده. Café Gold. ما تدقيش السؤال حشمه صاحبي. راهم دايرين هذا 60%. Vraiment رحت القهوة نشم فيها منا روزا هادي 165 000 اكسبريسو italiano تاع طليان هادي صاحبي. هاي 165 000. بغيت تنزل دقيقة صاحبي، دقيقة الرجال دوك نزل ولدي دقيقة. وانا جاتني علامة راه غاية مكوانسي تما، راه vraiment مكوانسي. وتما راني جاي توفيق. شيكوري خويا. هايا ماكسويل راه كاينه 275 000 la boîte. خاصني كانت واحد la petite boîte كنت ندي منها تجي غبرة، ما نبغيش ديك الغليظة انا، وما نبغيش هذا ال Gold هادي تاني، هادي ça vaut rien هادي. توفيق حشم ولدي حشم. كانت واحد une petite boîte نبغي هاكا temps en temps هاكا نكون في الدار ولا نربح حبه، فاهم؟ كانش هذا شاو احسن 17 500 راه قريب ال gâteau la période تاع ال gâteau. La petite شحال 10 000. هتزمر واه هتزمر راني نسمع نحسن شحال هذا جايين prix. هادي 38 000 رطل je pense، هادي تاع كيلو 50 000، هادي 80 000، هادي في بالي تاع ولا تاع 2 كيلو je pense. كاينه كبيرة، كاين 80 000 50 000 38 000 17 500 و 10 000. شوف هذا الشباب طعام، ها العشية طعام هاد. ها برك انا صاحبي، ها برك انا 37 mille. هذه ماركة واحدة اخرى. هذا c'est un pack، راني نشوف فيه البرقوق، le sel، الروز. شنو راهم دايرين هذا ال pack هذا؟ شنو راهم دايرين؟ راهم دايرين prix منه؟ oui، راهم دايرين 117 mille. عندك التوفيق. كي شباب. كي شباب شي هادي، هادي من جبتها هادي؟ هادي من جابها هادي اللي فتح عليك الله يسترك. امان. شوفان، تاكل شوفان. ياكل شوفان خويا، واه يحطي في الصوالح. واه stop انتو دو مقارون. مقارون تفطر به، باش تفطر به. لا ماشي هذا، ما ندوش هذا، ماشي شباب هذا. هذا شباب. لا لا، دور روح. دي هذيك تاع ال ressort هذا. هذه ressort. تاع ال ressort، دي تاع ال ressort مقارون. دوك ندير ولدي مقارون، اروح. توفيق. توفيق والحقرة. ما لقيناش داك المقارون تاع هذاك تاع ال ressort. بالك ممكن باقي شوية في الدار. هاي ça y est stop. وال problème، المشكلة c'est les prix، ما كانش les prix، ils sont effacés. شحال الحل؟ مولات. ما يفكرني la belle époque. دي وحده صغيرة 10 mille وكبيره 15 mille la moyenne. الو لا لا، اروح توفيق توفيق. اختي راه تعيط، سمحوا لي تشوف. ندير لنا 9 mille هذا. هذا زعما حلو. stop. يا مزاير راهم دايرينها 4 mille هذيك امازون. بصح vrai مدرحه ولا لا خديجة خير منها، راهم دايرينها 4 mille. مزايا. واه. هذيك الموزايا. مزايا دايرينها 4 mille. روح روح. لا لا خديجة c'est la meilleure. وهذيك ايفري كانت مليحة certain temps، من بعد شغل ولات كي تحلها تدفك القرعة، غير تحل القرعة تقعد تدفك. توفيق يعاوني، توفيق يعاون بابا، يعاون غاية. هذا vrai شباب هذا. شباب لا كابيليه كاع les fromages تاعهم اللي كليته كاع شباب. كابومبير شباب، كون نجيبو لنا كابومبير تاعهم. والله ما على بالي ما كانش، لا كاين غير هذا شباب. هذه جديدة انا نشوف فيها مخيطو هذه. مخيطو غادي فيه. ستيكنا غير البورسات على les sachets باش ما يطربوناش، نقدر نروح طاكسي. لا لا خديجة ما كاش fardeau normal، fardeau ماشي كيما هكا quoi، قلعه باش نرفدها direct. ندي fardeau direct. لا كاين fardeau. هذا كاين fardeau بلع بلع. هيا ندي وحدايا تما حسب fardeau. الله يفتح عليك وقلع هذوك ربعه. يزيدنا بوبسه هكا دي fardeau direct. لا لا خديجة ثقيلة عليك صاحبي. fardeau خير. هاي 2000. صحيت. شوف les DZ ما ديناش الخبز قبيلة تمليها، قلنا بالك نقوى عند هذا الخبز، رانا جايين comme par hasard. طلع خلينا نقطعو صاحبي. ها هو ها هو خبز تاع مغنيه هذاك اللي قلت لكم عليه، normalement يكون عنده اليوم. هاي راه عنده ولا لا؟ راه عنده. هاي ما شاء الله. السلام عليكم، كرك ولدي غاية. اعطيني واحد، اعطيني لي بوسه. هذا vrai شباب، اعطيني هذه. سلام. اليوم الشيخ يا خويا انا جايين على خاطرك، الله يحفظك الله يجازيك. صحيح. عندك حل؟ لا. Vraiment شباب ما شاء الله. طيب هاي السلام عليكم. هيا روحي bye bye. تعال. Voilà les DZ اللي لكم تذوقوا هذا الخبز هذا تاع مغنيه والله العظيم. تعرف كي شباب وانا تشقلي اللقطة كي نطبقها الصغله يلا ها كي classe الرفاه كي طبق. Vraiment شباب وحده بزاف باش mais واه اطلق روحك صاحبي اطلق. مبلع واه. هي عاد مش مليحة وعادي خبز. انا ترى يقعد لي كي يقعد لي بزيادة وليت نفتة نعطيه للحمام ياكله، وما نديرش الساشيات ما نبقاش نعمه ربي. Jamais نقصت خبز، انا toujours خبز نفته ونقيس على الحمام. المهم les DZ اليوم قصرنا معاكم، راك شفتو غير الشري مشرينا الله غالب هادي jour كيما هكاك فاهم. لا كاين ايامات كيما هكاك ما نوضناش بكري وراك فاهم نفسك كيفاه. حطيت صوالح كنت قبيلة بالثقيل اللي رافد ال fardeau تاع لاله خديجة وصوالح les courses وكلشي. Donc شفتو donc mais on avait pas le temps. بالك l'après-midi الا كنا ما كان عندنا والو عشية ولا نقصرو ensemble. نقول لكم من هذا المنبر منا les DZ نقول لكم صحة فطوركم، الله يعطيكم الصحة. و c'est toujours un plaisir de partager avec vous ces moments. قول لهم les DZ، قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم. صحة فطوركم. Les DZ، السلام عليكم، صحة فطوركم، الله يعطيكم الصحة ان شاء الله. À tout à l'heure.